الحمد لله نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ويسلم فانه لا يضل من ابصار ولا يضل الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وصدهم في عمر بن رضي الله تعالى عنه وصوم على عثمان رضي الله تعالى عنه وصوم على رضي الله تعالى عنه وبطلت سيد النساء أهل الجنات والحسن والحسين رضي الله تعالى عنه وسيد شباب أهل الجنات وأمجد أشهد الله أشهد رسولي اللهم اغفر عباس رضي الله تعالى عنه وله مغفرة ظاهرة وباطنة مكتوب الله. الله الله يا أصحابي أتقيهم رضا من بعد ما أحبهم أحبهم ومن أبغضهم فأبغضهم وخير أمتي ثم الذين هم الذين هم وسلطان ذل الله في الأرض من أحمد سلطان الله في الأرض أحمد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.